برجك يقول خلنا نتفق على شغلة، ان احنا دائما فعلا نحب ان نرسم الإيجابية والفرح والسرور، ولكن ايضا فينا جانب يحب يسوي شوية مشاكل، وقليلا من المشاكل لا يضر احيانا. فاليوم راح نسولف عن الشغلات اللي تزعج كل برج. فاذا في عندك احد شوية مضايقك، وايد مضايقك، ودك شوية انك تزعجه وتضايقه، هذا وقتك، هذا لعبتك الحين. راح اشرح لك كل برج بالضبط. هذا لعبتك ها؟ اي هذا لعبتك. هذا لعبتك. لا تقول دولار. خل نروح حق الحمل ونشوف الشيء اللي يزعجه. الحمل يقول لك لا ترد عليه وهو مشتط. يعني خله يشتط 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 وانت عطى هذا هوبا، تدري ايش راح يصير فيني؟ اوكي يجنونه. اوكي الثور يقول لك لا تكنسل مشوار انتم متفقين عليه من اول. مؤلم ترى هذا فعلا، ترى يضايق هذا. حتى انا فرغ نفس الريال ولا الاخت مفرغ نفسها بس وبعدين تكنسل؟ لا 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 لا، ما على كيفك. الجوزاء انتبه، الجوزاء الجوزاء تبي تضايقه، تبي تحره، خله وهو قاعد يسولف يسولف يسولف، فجاه اقطع كلامه، عطى كت راح ينتهي الموضوع وياك. اوكي وعندنا السرطان، التهمه باي شيء، انت سويت كذي، ما سويت شيء، صح صح يصير فيه. الاسد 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 لعبتك جدا بسيطه وسهله. الاسد طنشه، اوكي تجاهله حقره، والله هذه الكل راح ين عليك خلاص. العذراء قلل من قمية كلامه. من شنو؟ من قمية. تفضل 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 سامع. لا ليش ما فيها شيء ترى صح؟ من قيمة قاعد أحاول. قمية أروح حق الميزان، أروح حق الميزان تكفى بسرعة، الكفة وايد كملهم كلهم بروحك طلب. الميزان يقول لك دائما إذا بديت مصلحتك عليه، إذا أنت خليت مصلحتك أهم من مصلحته، هني راح يوصل لمرحلة يزعج ويتضايق منك. العقرب قل له ذوقك مو حلو. قل له ذوقك مو حلو. إيه أوكي. صح صح صح. القوس يقوسك، قول له أنت مزعج. مني القوس خلاص يوصل لمرحلة مستحيل. أوكي. وعندنا بعد القوس الجدي لما يفتح معك سالفة جد استظرف دمك شوي وعاد شوف شو يصير. صح صح اتفق. احنا برج الجدي نوصل لمرحلة انه ايه، احنا قاعد اقول لك وقت الجد جد ووقت الضحك ضحك ضحك. منو انت؟ انت الجدي؟ عام الجدي صج؟ اي نعم. انت وقت الجد جد وقت الضحك ضحك؟ وقت الجد جد وقت هذا. عندي واحد من الربع كاتب لي بدلية يوسف عالمية قوية. اي والله قوية، حيل قوية. دلو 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 بين لك ان انت فاهم اكثر منه، هني يوصل لمرحلة خلاص ينزعج منك. اوكي. والحوت قول له ان انت حدك ممل وزوالفك مملة. مسكين الحوت، والله مسكين الحوت.